السلام عليكم مشاهدي قناة حول العالم. لابد أنك لاحظت الكثير من الحيوانات التي تتصرف بشكل غريب. في بعض الأوقات يكون الأمر مضحكا، وفي البعض الآخر يكون محيرا. لكن العلماء بحثوا في هذا الأمر لمعرفة أسباب أفعال هذه الحيوانات، وهذا هو موضوعنا اليوم. فلنلقي نظرة عن كذا. 1. إيميوز الفضولية، واحدة من أكبر الطيور في أستراليا. إنها بمثابة وباء للقارة، وكانت تعتبر لفترة طويلة من النعام، ولكن قرر العلماء أن يعتبروها نوعا منفصلا مثل العديد من الكائنات الحية الأخرى في أستراليا. تجيد هذه الطيور السباحة على الرغم من حجمها الكبير، وتدمر المحاصيل الزراعية، وتخاف من البشر بشكل كبير. لكن عندما ينقلب الرجل رأسا على عقب لا تتعرف عليه، بل إنها تقوم بالاقتراب منه لاكتشاف هذا المخلوق الجديد. لكن بمجرد أن تكتشف أنه رجل تهرول مبتعدة عنه على الفور. 2. القطط والأشكال على الأرض. تقوم القطط بالعديد من الأفعال الغريبة في المنزل، فهي دائما تلقي الأشياء من فوق الطاولة، وتدخل في الصناديق والأحذية، وتصدر أصواتا غريبة بخلاف المواء. لكن هناك أمر أكثر غرابة حول القطط، وهو أنها عندما ترى شكلا معينا على الأرض مصنوعا من أي شيء مثل الحبال والشريط اللاصق، تجلس به على الفور ولا تكترث لشكل معين، فجميع الأشكال تثير اهتمامها. ترى ما التفسير لهذا الأمر؟ وجد عالم نفس تفسيرا لهذا التصرف قائلا: إن القطط من الحيوانات المستكشفة، وتريد معرفة كل شيء جديد، لذا عندما ترى شكلا على الأرض لم يكن موجودا من قبل تدرك أنه شيء جديد، وتقوم بالجلوس داخله لاكتشافه ليس إلا. 3. الأبقار الموسيقية. هل جال بخاطرك يوما ما إن كانت الحيوانات تفهم ماهية الموسيقى، وإن كان هناك لحن يعجبها وآخر لا يروق لها؟ إيدي هندرسون لديه مزرعة بقر، وهو صاحب فرقة موسيقية مكونة من 17 شخصا. أدرك يوما بأن الأبقار لديها ذوق معين في الموسيقى عندما ترى ردة فعل بقرة من سماع الموسيقى التي كان يعزفها حينها، وبعدها أصبح له جمهور من الأبقار. لكنه لا يدري إن كانت الأبقار فقط هي التي تتأثر بموسيقاه، أم أن هناك حيوانات أخرى تفعل ذلك. إنه لا يعرف، ولكنه يستمتع بقضاء الوقت في العزف للأبقار. 4. الخيول المتعاطفة. جميع الحيوانات لديها مشاعر، لكن الحيوانات الأليفة فقط هي من تستطيع قراءة مشاعر البشر، مثل القطط والكلاب. اكتشف العلماء مؤخرا أن الأحصنة لديها نفس القدرة على قراءة مشاعر البشر، وأنها تمتلك 17 تعبيرا من تعبيرات الوجه المختلفة، وبذلك تكون أكثر من الشمبانزي ب3 وأقل من البشر ب4. وتم الوصول إلى هذا الاكتشاف عندما قام العلماء بعرض بعض صور لبشر وأحصنة بتعبيرات مختلفة على حصان. فعلى سبيل المثال، عندما رأى الحصان صورة رجل غاضب نظر إليه بعينيه اليسرى ثم نظر إلى الأرض، وهذه ليست حركة عشوائية، وإنما هذا ما تقوم به الأحصنة عندما لا تعرف ما يجب عليها فعله. 5. القرود والسرقة. إذا كنت في تايلاند أو الهند ورأيت بعض القرود اللطيفة لا تنخدع وكن حذرا، ليس بسبب أنها حيوانات برية ومن المحتمل أن تقوم بإيذائك، ولكن لأنها لا تخاف من البشر وتقوم بالسرقة منهم باستمرار. والغريب أنها لا تسرق الطعام فقط، ولكن جميع أغراض البشر مثل الهاتف أو النظارة وحتى الحذاء. لكنها لا تقوم بأكل تلك الأغراض، فهي ذكية كفاية لمعرفة أن هذه الأشياء غير صالحة للأكل، ولكنها تدرك أن هذه الأشياء مهمة للبشر فتقوم بالمقايضة، تعطيهم الأغراض وتأخذ طعاما مقابل ذلك. 6. الأسود الذكية. قامت الدكتورة ناتاليا بوريغو بعمل اختبار لقياس ذكاء الأسود، فوضعت قطعة لحم داخل صندوق له باب مغلق، حيث إنه لا يوجد شيء مثل هذا في الطبيعة، فكيف سيكون التعامل معه؟ وقد استغرق الأمر 20 دقيقة من أول أسد قام بهذا الشيء، ولكن لم تنتهي التجربة هنا، إذ أرادت الدكتورة أن تعرف ما إذا كانت الأسود تتعلم من بعضها البعض عن طريق المشاهدة، حيث كان هناك أسد آخر يشاهد الأسد وهو يقوم بفتح الباب والحصول على قطعة اللحم. وأثبتت التجربة أنهم يتعلمون لأن الحصول على قطعة اللحم لم يستغرق ثوان من الأسد الثاني. 7. البطاريق وحب الاحتضان. محاربة البرد القارس ليس بالأمر السهل،
ومن حسن حظ البشر وجود العديد من الملابس التي تقينا من مواجهة هذا البرد. لكن كيف تحارب الحيوانات هذا الطقس؟ جاء الطيور البطريق بفكرة رائعة لحل هذه المشكلة. في العادة تختبئ البطاريق وراء الصخور لتحمي نفسها من البرد، لكن عندما تكون درجة الحرارة أقل من 50 تحت الصفر تقوم هذه المخلوقات الذكية بالتجمع في مجموعة كبيرة لحماية أنفسها من الرياح الشديدة. لكن ماذا عن البطاريق المتواجدة بالخارج؟ كيف تحصل على الدفء؟ هذه الطيور أذكى مما تتخيل، إذ إنها تتناوب في البقاء على الحافة، ولا يظل بطريق في مكانه، فهو دائم الحركة. الأطفال فقط هم من يمكثون في المنتصف للحصول على أكبر قدر من الدفء. 8. أفراس النهر والنظافة. في حديقة حيوان باستراليا يعتني العاملون بها بنظافة أفراس النهر عن طريق إخراج بقايا الطعام من أفواههم لتجنب أمراض الأسنان. لكن ماذا عن نظافة جسد الفرس بشكل كامل؟ الكثير من الحيوانات تقوم بفرك جسدها بنفسها، لكن فرس النهر لا يستطيع القيام بهذا. لكن هذا لا يعني أنه يظل متسخا، فعندما يشعر أنه بحاجة إلى النظافة يقوم بالذهاب إلى أعماق البركة المتواجدين بها. حينها يتجمع نوع معين من الأسماك حولهم ويقومون بتنظيف جلد الفرس، وأيضا يقومون بالدخول في الفم وتنظيف الأسنان واللثة. في المقابل تتغذى هذه الأسماك على بقايا الطعام الذي يخرجونه من فرس النهر. هذا كل شيء لليوم، شكرا لكم على مشاهدة الفيديو. لا تنسوا الاعجاب به والاشتراك بالقناة.